السلام عليكم جماعة الحفاضات. اليوم اشترينا حفاضات ب7000، اكو من 1 ل6. انا جبت رقم 3 نون بي جوائز اللي هي تطلع لك بطاقة الف مبروك حصلت جيتور، الف مبروك مثلا حصلت قرفة خشاب مال نوم مال العرس، او الف مبروك حصلت قلاده ذهب، حتى ذهب كل شيء بي وتحصل فلوس. فاخوان اتمنى تصعدون هذا الفيديو وما بقى شيء نوصل 100,000 على تيك توك. وثاني شيء تم جماعة اليوتيوب حبايب قلبي هم ما ابغى شيء على 100,000 سنفور بيس على القناة يوتيوب وسنفور بيس على التيك توك. فاخوان راح نفتح هاي بحظ العراق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، ها ما بيها، هاي هم ما بيها، هاي هم ما بيها، هاي هم ما بيها. شنو السالفة؟ كلها ما بيها. هاي هم ما بيها، هاي هم ما بيها، هاي هم ما بيها، هاي هم ما بيها، هاي ما بيها. يا الله يا الله تعبت. هاي هم ما بيها. هاي ما بيها، هاي ما بيها، هاي ما بيها. يقولون بي، خلينا نشوف شنو بي. ما بيها، ما بيها، ما بيها. هاي لا ما بيها، ما بيها، ما بيها، ها ما بيها، ما بيها، كلها ما بيها، ما بيها، ما بيها، ما بيها، ما بيها. شنو السالفة؟ ما بيها، ما بيها. راحت فلوسي. ما بيها، ما بيها، ما بيها، ما بيها. ما بيها عمي، ما بي. هذا رقم 3 كل شيء ما يطلع. فاخوان هاي فتحناهم قدامكم، هذول حاطين للناس اللي ما عندهم فلوس يشترون حفاضات لاطفالهم. فانتظرونا فيديو الجاي، واتمنى تصعدون هذا الفيديو 100,000. وتحياتنا اليكم اخت او اخ. bye.